ما تقولوليش ما زدتو تكرهوا الشيفلور، ارواح نديرو ابن حساء تاع ال chou-fleur gratiné au four، واحد البنه دايرة حاله. شوفوا لي هذاك القوام تاع la soupe ديالنا كيفاش رايحين تنحوا هذيك الريحة تاع الشيفلور. راح تغليوها لهنا بوريقه تاع الرند وتزيدوا معها شوية تاع القارص. في جهة واحدة اخرى القدرة ديالكم تزيدوا لها شوية تاع الزيت وشوية تاع الزبدة، رايحين تخلوهم يذوبوا مليح وتضيفوا حبه تاع البصل، زوج حبات تاع الزروديه وصدر الدجاج، مغرفه كبيرة تاع الملح وشوية تاع فلفل اسود وشوية تاع اعشاب عطريه اللي راح تنحي لكم الريحة وتزيد لكم في البنه. تخلوهم يتقلاو مليح، من بعد كي تشوفوهم تقلاو رايحين تزيدوا عليهم زوج كيسان تاع الماء اللي يكون سخون باش هكا يعني ما تستوبيوش la cuisson ديالكم. وكي تشوفوا الشيفلور تاعكم طاب راح تصفيوه وتضيفوه la soupe ديالكم اللي هنا. بعد ما يطيب معكم هذاك ال poulet راح تنحيوه وتزيدوا كاس تاع la crème fraîche اللي هنا الخاصة بالطبخ، مغرفه كبيرة تاع فخوماج، ميكسيو كلش ورايحين نديروهم من لهنا في les moules تاع les gratins اللي يدخلوا في ال four. و la soupe ديالكم راح يزيد لها شوية تاع les toasts تاع الخبز تاعكم، شوية تاع الشيدار تكراتينيوها و la soupe تاعكم راهي واجدة. كنت نسيت ال poulet لهنا بصح عوضته في الاخر. شهية طيبة، نتلاقاو في وصفه جديدة، سلام.